Cannot for lives unseen. Look away from reality. انا رجعت معكم باش نشرح لكم الشغل كيفاش عامل. شوفوا الاخوان كيفاش قطعتها من هنايا. شوف كامله زولتها من فوقي. انا خارج دابا باقي نقطعها من هنايا. نزول شي نخليه كواترو. اللور ها هو اللي يزول زي ما كتشوفوا. ها هو يزول. نقطع هادي كما كتشوفوها بياس جديد. عاود شوف هذا الماتريال جديد اللي يركب. ها الماتريال اخر جديد لا ليطاس قيعان تا هما جدادين. هادي اللي غنبدلها هي ديك ديال باتري جديده. شي كامل خصو يتسود هاد الطوموبيل هادي وباقي ناقصين شي بياسات. هذا قدام هادو فرديات وهادي اللور هذا تركب هنا جديد. وعندنا الحمد لله عندنا مواكن باش كنخدمو. هذا ما كتشوفوها مواكن ديال تسيك وديال طاك وديال بونتوس وديال السودور غليظ والسودور رقيق بيسبيرادور الشاليمو. ماكينه ديال 3 الريوس النحاس ونحاس الومنيوم والسلك. وماتريال اخر ها هو القدام اللي زولناه زي ما كتشوفوا. ها هو وهذا قاعد اللور ها هو نركبوا ديك الثقه فيها الباتري. وهذا الاخوان زي ما كتشوفوا في الاخر كيفاش كيطلع الماتريال. شوفوا من داخل كيفاش عامله. شوف مدقدقه ما كتشوفوا. ها الماتريال اللي كنركبوا كلشي الحمد لله كاين جديد. هاد الطوموبيلات هادو المهم الخدمه هيدا كتمشي. هيدا كنبدا انا حتى كنخرجها جديده يعني كتبدا اوريجينال. الحاجه اللي ما خداماش كامله كنسيبوها. المهم شوفوا كيفاش عامله الاخوان وفي الاخر غتعجبكم. نقول لكم علاش تعجبكم. انا غنوريكم كيفاش كتخرج الطوموبيل في الاخر كما كنبداها حتى الاخر. خليكم معنا. انا عنديكم نوريكم شنو واقع. المهم نعاود نشرح لكم مره اخرى. شوفوا ابتداء موتور داكشي مفيني ماشي زعما نعاود نشرح لكم مره اخرى كيفاش كنبدا وكيفاش كنسالي. نتوما كتشوفوا الاخوان هادي الاخوان هيداك خدمتها كما كتشوفوا دابا كيف طلعت. هيداك كانت كما هي اخرى. الحمد لله عندي فيديو ديالها في اليوتيوب باقي خدامين فيها. نتوما كتشوفوا كلشي مريقل الحمد لله بيبان كلشي مطقطق. هذه خدمه كلاسيك شويش فيها ثمره الاخوان فهمتي. فيها شويش ثمره. شوف الفرديات كلشي كنصبغوه كلشي ما كتشوفوا. شوف كلشي مفيني كلشي مريقل كلشي بيبان مريقلين. يعني الحديد هذا خصو تكون عندك تسع الخاطر فهمتي. كاين انواع اخر ديال الحديد ولكن هذا ما بقاش نشرح لكم بزاف. نتوما كتشوفوا الاخوان. خليكم نرجعوا للحديد ديالنا. ها هو فين هو. ها الماتريال اللي كنخدموا به. نتوما كتشوف ماتريال انواع. ها ماتريال اخر عاون كرارس. ها ماتريال اخر. شوفوا شحال ماتريال عندي هنايا. شوف كامل ماتريال الريح. ها هما شوف ماتريال وباقي عندي ماتريال اخر في الصنادقه. هو هادشي كامل كنخدموا به الحديد كلاسيك وكنخدم بوحديتي الاخوان باش يعني ملي كتكون بوحدك كتعرف شنو كتعمل وملي كتكون كتبغي هاد الحرفه هادي كتعطي فيها. وهذا الميساج عايز ما نوصل للاخوان. المهم الاخوان انا كنشرح لكم عجبكم الفيديو بارطاج لا رد عليك ما تنساوش جيم